مع بداية أهم بطولة رياضية حول العالم وهي كأس العالم لكرة القدم، بيطلع كتير من التحليلات الفنية والرياضية حول الفائز بهيدي البطولة. ولكن بعيدا عن التحليلات رح نحكي تنبؤات مسلسل سامسون عن طرفي نهائي كأس العالم وهوية البطل الفائز بالبطولة. كون مسلسل سامسون حكى عن أكثر من 650 حلقة عن كافة المواضيع الاجتماعية والرياضية والفنية والسياسية، فقد ذكر 3 سيناريوهات لطرفي النهائي والفائز بالبطولة. فكرمال هيك حنقسم هيدي السلسلة ل3 أجزاء. معكم سامر جوني من قناة المتنبئ. ضوي زر اللايك واشترك بالقناة وخلينا نبلش الموضوع. Hello? Yes? يقام كأس العالم فيفا كل 4 سنوات، يشارك فيه 32 منتخب يتنافسون فيما بينهم على اللقب الأهم في العالم. تتأهل المنتخبات إلى البطولة عبر التصفيات القارية، والبطولة تمثل فرصة رائعة للجماهير. وستقام هذه السنة في قطر بنسختها 22 من نسخة بطولة كأس العالم، وستقام المباراة النهائية في 15 ديسمبر من العام 2022. بالإضافة إلى ذلك سوف تكون البطولة الأخيرة الذي يشارك فيها 32 منتخبا، وفي النسخة القادمة التي سوف تكون مشتركة في كل من أمريكا والمكسيك وكندا سوف يشارك 48 منتخبا. يعتبر مسلسل سامسون من أهم مسلسل كرتوني حول العالم، وما زال بيتم عرضه من 30 سنة. ولاحظ كتير من المتابعين انه هناك كتير امور تحدث عنها المسلسل وحدثت بالواقع، مما خلاهم يظنوا انه سامسون يتنبأ بالمستقبل. كون انطلقت اهم بطولة رياضية حول العالم، فمسلسل سامسون ذكر 3 سيناريوهات عن موضوع البطولة، وحتتقسم هيدي السلسلة ل3 اجزاء. في احدى حلقات مسلسل سامسون اللي اجت في العام 2016 ولم تتحقق الى الان، بتقول انه ليونيل ميسي بيروح عند هومر سامسون وبيقول له رح يقود المنتخب الارجنتيني للفوز بهيدي البطولة. ومنشوف فعلا انه الارجنتين بتوصل للمباراة النهائية ليتوج الافضل بالتاريخ ليونيل ميسي بالبطولة الاهم على صعيد كرة القدم، ويختم اللعبة ليكون افضل لاعب بتاريخ كرة القدم. ومنشوف استكمالا في حلقة اخرى انه ميسي بكون في عنده اتصال مباشر مع هومر سامسون حتى يبلغوا انه هو الفائز بالكرة الذهبية بعد فوزه بكأس العالم. كلنا بنعرف انه ميسي بعد ما تتوج بكوبا امريكا مع المنتخب الارجنتيني وبطولة كأس القارات ما بينقصوا الا التتويج بكأس العالم لحتى يكون توج بكل البطولات الممكنة مع المنتخب الارجنتيني. بالاضافة انه ميسي معاه 7 كرات ذهبية، مع فوزه بكأس العالم رح يكون المرشح الوحيد للفوز بالكرة الذهبية لتكون المرة الثامنة في تاريخه. اتركنا رأيك بخانة التعليقات. هل فعلا بتشوف انه المنتخب الارجنتيني بقيادة ليونيل ميسي قادر على الفوز بكأس العالم؟ ومن هي المنتخبات الاخرى يلي قادرة انها تفوز بهذه البطولة؟ شاركنا برأيك بخانة التعليقات. ما انسى انك تشترك بالقناة حتى تحضر باقي اجزاء السلسلة يلي بتتحدث عن كأس العالم وتوقعات باقي المنجمين حول نهائي كأس العالم. وهذا كان كل شيء، بشوفكم بحلقة الجاية.